تعقلوا على ذاك البرنامج ديال استهلك بلا ما تهلك؟ فراه هي هذه، حنا كنعاودوا فيها دابا مع les projecteurs ديال افاديس اللي كيخدموا غير بالطاقة الشمسيه، فراه استهلك بلا ما تهلك. السلام عليكم، اليوم بروميس جابت لكم les projecteurs ديال افاديس ديال 400 واط اللي كيجيونا بجوده عالية وبمعايير اوروبيه. كيف ما كتشوفوا معنا، حنا غادي نجربوهم قدامكم، فراه كاملين مصنوعين بالالومنيوم اللور ديالهم كيف ما كتسمعوا، والزاج ديالهم اللي غير قابل للكسر اللي هو هذا، فراه حتى هو قاصر. وكتجينا فيهم 400 واط اللي مطبوعة هنايا تحت من الزجاجه، يعني حقيقية 100%، يعني ماشي غير لصقه ملصقينه نديرو فيها اللي بغينا. وكتجي معاهم IP 66، يعني les projecteurs مضادين للشتا، للشمس، للريح، لاي حاجة كيف ما كتعرفوا. يعني ماشي مصنوعين بالحديد اللي غادي يقدر يصدي لك ولا البلاستيك اللي يقدر يذوب لك بالشمس. بالنسبة les projecteurs، فراه كيشعلوا غير بهاد ال télécommande هادي، كيقدر يشعل او لا يطفى منها. فيهم l'option ديال l'automatique، يعني مثلا كتاكتيفيها كيولي une fois كيطيح الظلمة كيشعل ال projecteur automatiquement. بالنسبة لهاد les projecteurs هادو، راه تقدر تحطهم في هاد الطريقة هادي ولا تقدر تفيكسيهم بهاد les chevilles هادو اللي كيجيو معاهم métalliques، يعني ماشي ديال البلاستيك. كيجيونا معاهم الحجرات ديال ال télécommande ديالهم، كيجيونا معاهم الفيسات وكلشي، وكيجينا معاهم لوحة ديال الطاقة الشمسية اللي فيه اكثر من نص مترو اللي هو هذا كيف ما كتشوفوا معنا، والكابل ديالو راه فيه اكثر من 4 مترو. كيجينا ب 35 واط اللي كيشارجي لنا ال projecteur في اقل من 4 السوايع، وكيشد لنا ال projecteur 14 ساعه، يعني الليل كامل بلا ما يطفى. بالنسبة l'emballage ديالو الاخوان، راه هو هذا، فراه هذه ماشي emballage عادي، ديال فاليز تقدر ديها معاك في الخدمة وانت مرتاح عادي. وكيجينا معاهم الضمان ديال 3 سنين من شركة ارفاديس. ايوا اش كتسناو؟ اللي بغى ال projecteur ديالو حتى هو يوصلو، فراه ما عليه غير يتواصل معنا في الرقم اللي في الشاشة ولا الرابط اللي تحت الفيديو، ولا يجي عندنا المحل، راه كاين في عين سبع في شارع تيزي وسلي. ومرحبا بكم كاملين.